وقع ليا مشكل في المدرسة وجبدوا ليا الصداع مع الدار، تقالت عليا هضره، ومن تما ولات ثقة بالنسبة لي انايا ما بقاتش. كاين بابا ولكن كبر انايا بلا بيه. اختي لا، اختي يعني كابره معاها شكيت. المهم داكشي اللي خاصنا انايا يعني عطاه ليها هي، وكثرت ما دار معايا هكا وليت كنمشي كنطلب على برا، يعني داكشي اللي خاصني كنطلب على برا، كنقلب على الحنان، كنقلب على بزاف ديال الحوايج وما كنلقاهمش. صافي وليت هكا، يعني ديما هكا. الانسان ملي كيكون في صغرو نقص من الحنان، نقص من الثقة، الناس اللي كانوا خاصهم يثيقوا فيه ما تاقوهش، يعني الناس كانوا خاصهم يعطيوك الحنان والثقة ويدافعوا عليك، ما دافعوش عليك وما تاقوش فيك وما عطاوكش داك الحنان الكافي وما عطاوكش داك الحب الكافي. هادشي كيعطينا واحد جروح، واحد الصدمات، واحد الجرح تيكون داخلي. هاد الجرح ما تيبانش، بحال ماشي جرح عادي اللي كتشوفو انت على برا، لا، جرح ما تيبانش، تيكون نفسي، تيكون ديما عندك شي حاجة لداخل اللي خاصها تشافى وخاصها تبرا. نتمنى لك راحة نفسية زوينة ومستقبل زوين.